السلام عليكم اخواتي في الله، عاملين ايه؟ النهارده بشارككم بنوع من اندر الحيوانات اللي ممكن حد يشوفها في حياته، واللي ممكن حد يربيها في البيت عنده، سواء هيسيبها في جنينة او هيسيبها في حديقة الفيلا. حاجة ما شاء الله تبارك الله. نتكلم النهارده عن طائر الفلامنجو، واللي مختلف عن البجعة تماما يا اخواتي. ده حاجة والبجع حاجة. البجع في الغالب بيكون لونه ابيض، لكن الفلامينجو بنلاقي ان اللون الاغلب فيه بيبقى اللون الوردي. وده نسبة للحاجات اللي بياكلها، لأنه في الطبيعة بياكل السمك، بياكل ممكن قواقع، جمبري، الطحالب. تمام. وكل لما اللون بتاعه قل شوية الوردي، ده معناها إن في سنة مشكلة في الأكل. حيوان جميل قوي، وفي الغالب يعني لو أنا هربيه بعمل له مكان زي شبه بحيرة. فأنت ما شاء الله تبارك الله بتربي حاجة جميلة نزيهة، وبيعمل منظر جميل قوي أكنك في جنينة الحيوانات. يعني حاجة ما شاء الله تبارك الله. تربيته سهلة، وطبعا هو بيعيش في جماعات وممكن تنتج منه عندك في البيت.